حميد بهذا الوادي، حميد هذا الوادي بيه دواعش. ويا الرمانه اعلمك عليها حبيبي. هاي الرمانه اسوي لها هيك. حبيبي هذا بسمار يسمونه. وين طاح؟ ها؟ نحن قوم اذا قلنا يا علي سننتصر باذن الله. طقهم هو. النوب شو نسوي؟ نرجع الامان كما كان، بس نعلمك عليها. تحت الامان. اي يعني بس نعلم عليها. هاي رمانه، هاي شو نسوي له؟ هذا صاعق. يسمونه صاعق. اعرف له هذا يا جفت عنه. صاعق التفجير هذا. هو اللي يفجر. هذا اللي يفجر بصشمه جوا، تنزل ليه جوا تولد جدحه ينفجر الصاعق. نام تروح تنتي للصبح. تنتي للصبح. يا بعد قلبي. اي ها هاي الرمانه نسوي لها هيك. هيك. كم واحد دخلت دور على هاي الرمانه؟ والله هواي، هسه انت مثلك حمار ما يفتهم. شو نسوي؟ كم واحد دخل الدورة يعني؟ يعني هواي. يعني انكضها هيجي. ها شوفها هسه شمرها بروح ابوك شمرها. مسحوبه للتفجير. بروح ابوك شمرها. مسحوبه بروح ابوك شمرها. هاي شنو؟ رمانه. والله واحد جو مرة. والله حلو. مايد والله حلو. لا ما انطيها؟ ما عليك لا تصير لا عليك.